الثورة الفلسطينية هيك الأخبار كتبت عنه وهيك معروف عنه في العالم كله، جوز بس في القرية ما كانتش تعرف قيمته التاريخية الكبيرة في صقل هويتنا الوطنية. احنا كلياتنا بنأسف كثير على انه هو غادرنا في هذا الوقت المبكر. طبعا اهله واقاربه واولاده ومرته وبناته اكثر من غيرهم، ولكن حالة الحزن، حالة الحداد اللي اعلنت في كافة انحاء الوطن العربي مش بس في فلسطين. لو ان دمعا في البيوت ميتما شفيق انهض في شموخ لم تمت، الارض تبكي جرحها دمعا دما، ابو السائد بدر ثم نمت من يعتلي، جاء بغدر في ظلام منحش استاثر حرا وليثا باسما، يا ويحهم خطوا حروفا من دم داسوا جراحا ثم شعبا حالما، من جاء بغدر يصلى ناره، من جاء بغدر يصلى ناره، سنجلد الجلاد نارا مثلما. شعب فلسطين يشدو ابنها واهلها الثوار سنمحو العلقمة. مرة علق انه يقول اه او لا، شنو حطها براسه؟ فكا قلت رائد امارة زلفي ممثل مغني يا رسول الله ابو سائد الفنان شفيق بها، يعني احنا نفس الجيل، نفس جيل الشباب واللي نحكي سنين وسنوات. بس انا بعرفه قبل ما اتعرف علينا كردي، بعرفه من حفلاته عندنا في القدس، قديش كان يجي، قديش كانوا الاعراس تتاجل اذا ما كنتش هو موجود، قبل ما كان في طلب علي لما كنت اجي. يعني انا صديقه العيله وخاصه مريم اللي هي مديره اعماله، بس كان على طول يناديني ويعمل القهوه بايده، وكان متواضع كثير كثير، تواضع حلو. شفت في عينيه محبته لاولاده، شفته كيف انسان في البيت، كان بكل عفويه وتلقائيه يعني يتصرف ويعطي. اولا انا فاتت شكرا يعني علاقتنا في أبوي هي مش مفهومة ضمناً، إنه بين أبو وابن أو بين أبو وبنت. علاقتنا كانت تشمل كل العلاقات اللي في الأسرة بتكون، يعني هو كان بالنسبة لنا كل إشي وبعد كل شيء. صعب علينا كثير كعائلة إنه عمود الدار يروح، بس إحنا قوايا يعني أخذنا القوة منه، أخذنا كل شيء، حتى الابتسامة وإحنا متوجعين وإحنا بقمة الوجع وقمة الألم أخذناها منه. يعني أنا باسمي وباسم عائلتي باسم أركبها كله بشكر كل شخص عزانا، كل شخص وصل لعنا على الأجر، كل شخص شارك في الجنازة، كل شخص اتصل أو بعث رسالة أو ممكن ما بعثش أو اتصل، لأنه أنا بشكر الشعب الفلسطيني كله، لأنه كل الشعب ثار، كل الشعب حزن. أغلب البلاد سكرت محلاتها وأعلنت الحداد. يعني شفيق كبها غير انه ابوي هو فنان الشعب، فنان الفرحه، فنان التراث، فانا اللي بدي اعز الشعب الفلسطيني فيه.
مش هن بدهن يعزوني فيه. إذا هو فكر إنه قتل شفيك مع شخص فهو غلطان. شفيك الفنان روحه في الدنيا وصوته في الدنيا ورح يضل يغني في كل أحلى صوت، رح يضل ندمك على صوته. إذا التراث الفلسطيني والدبكة بتموت معناها أبوي بيموت وأبوي عايش بنا، ورح نضل ندبك ونتحنى ونصف بصف السحجة على صوته. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول